إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لهم مغفرة وأجر عظيم. فاسق بنبأ
وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون والله عليم حكيم واعلموا أن فيكم رسول الله
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا فضلا من الله فضلا من الله فضلا من الله والله عليم حكيم. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.